أسرة بتتبنى طفلين وبيكونوا فرحانين جدا بيهم، لكن الطفلين دول هيكونوا سبب لعنتهم. انتوا بتسمعوا محمد شمس وده فيلم من الآخر، وما تنسوش اللايك والسبسكرايب المتين. لونا وألدو ليلة دخلتهم بيحصل للونا نزيف، ولما يروحوا المستشفى بيعرفوا من الدكتور انها مش هتقدر تخلف تاني، وبتفضل فترة حزينة وما بتاكلش. ولما ألدو بيشوف حالتها بتسوء يوم عن يوم بتصعب عليه جدا، فبياخدها على دار الأيتام علشان يتبنوا طفل يتيم. وبتسمع لونا صوت مزيكا جميل جدا، ولما بتروح وراه بتلاقي ان في ولد وبنت هما اللي بيعزفوا على البيانو، وبتعرفهم المديرة بان اسمهم تين وتينا وبيكونوا توأم، وبتتعاطف جدا معاهم لونا لما تسمعهم بيقولوا ان مفيش حد راضي يتبناهم. فبتعرف ألدو ان هي عايزة الطفلين دول، وفعلا بيروحوا معاهم. لكن الكلب اول ما بيشوفهم بيقعد ينبح عليهم جامد، ولونا وألدو بيكونوا فرحانين جدا بيهم ومش في دماغهم الموضوع ده، وبيفرجوهم على البيت. والطفلين بيسألوا لونا انت ليه مش مخلفة لغاية دلوقتي؟ بتعرفهم ان الدكاترة عرفوها ان هي مش هتقدر تحمل تاني، لكنهم بيعرفوها الاتنين انهم ممكن يخلوها تخلف. وبتسألهم ازاي، فبيعرفوها ان هي لازم ما تتحركش من مكانها، وهما هيوروها الطريقة. وتتفاجئ لما تلاقي تينا بتخنق تين، ولكن قبل ما يطلع النفس الاخير بتشيل من عليه الكيس اللي حطيته على وشه. وبيعرفها تين انه اتمنى ان هي تخلف وهتخلف قريب. وفي ليله تانية تين وتينا بيعملوا نفس الحركه فيها، لكن ألدو بيتدخل بسرعه وبيلحقها من ايديهم. وبيكون الكلب متعصب جدا عليهم هما الاتنين عشان كانوا هيموتوها. ولما بتمنعوا لونا عن ان هو يقرب لهم بيعضها. وبالليل وهم نايمين بيسحبوا الطفلين على البيت، وبنشوفهم بعدها راحوا لألدو ولونا وهم نايمين وهدومهم كلها دم، وبيقولوا لهم ان هم كانوا بيعاقبوا الكلب عن اللي عمله، وبس هو للاسف مات في ايديهم. وبسبب حزن لونا على الكلب جدا بيعاقبوهم هما الاتنين، وهما الاتنين بيعاقبوا نفسهم عقاب اشد. وتاني يوم بنكتشف ان لونا حملت فجأة، وتين بيعرفها ان هو سبب حملها بأمنيته بتاعت اول امبارح. وكام شهر ونكتشف ان تين وتينا عملوا نفس الموقف ده مع الكلب، بس مع زميلهم المتنمر في المدرسة. وبتعرف فيه لونا وبتخاف منهم جدا، وبتسأل المديرة بتاعت دار الايتام عنهم، لكنها بتقول لها ان هي ما تعرفش عنهم اي حاجه، لكن هم كانوا في الدار هاديين وملهمش دعوه باي حد. لما بتروح لونا لبيتها بتفتح حاجات الطفلين، وبتكتشف ان الطفلين بيرسموا اي حاجه هيعملوها زي انتقام الكلب وزميلهم في المدرسه. ولما بتحكي لجوزها بيكون مش مصدق اي حاجه من كلامها، وبيقول لها ان هم اطفال. ولما بتخلف بتكون خايفه على الطفل منهم، لانها شافت صوره ان هم بينتقموا من الطفل ده اول ما بيتولد، وهم بيعيشوا في دور البراءه على ألدو زي ما هما. وفعلا تين وتينا بياخدوا الولد الصغير وبينزلوه حمام السباحة، لكن لونا بتلحقه على آخر نفس قبل ما يغرق، وبيعرفوها ان هما كانوا بيعلموه العوم بس. وبسبب كده بياخدوا الطفلين وبيرجعوهم على الدار تاني. لكن لما بيرجعوا البيت بيطلع ألدو يظبط اريا للتلفزيون اللي بيوش، لكن بتسمع دوشة والكهرباء بتقطع وبتيجي فجأة، وتتفاجئ بجوزها بيولع في البيت وما بتكونش عارفة تطفيه. ولما تطلع علشان تلحق الطفل بتاعها مش بتلاقيه في سريره، وتفتكر كلام تين وتينا وتلبس الكيس في دماغها، وقبل ما تموت على طول بتتمنى ان الطفل بتاعها يرجع تاني في سريره، وفعلا بتلاقيه. وبنعرف بعدها ان جوزها مات وهي وطفلها عايشين، وبتروح على طول علشان ترجع تين وتينا لحضانتها تاني علشان يحموها المرة دي. ولحد هنا يكون خلص فيلمنا، وتنسوش بقى اللايك شير سبسكرايب في الاخر عشان يوصلكم كل جديد.